نرجع ندور عليها. اتقدمت كم مره؟ اتقدمت ليه؟ عصام شرف. اتقدمت من اول عصام شرف بقى لغايه اللي موجودين حاليا. لمصلحه مين؟ ما يتمش تطبيق العداله الانتقاليه ولا اعاده هيكله المنظومه الامنيه. لصالح مين؟ لما يتم اعاده هيكله كل مؤسسات الدوله اللي شاخت. ازاي يا استاذ محمد ان انا ادعم الشرطه وانت نازل يوم 25 يناير عشان تسقط جهاز الشرطه؟ امال مين اللي يحميك؟ انا نزلت يوم 25 يناير 2011 ضد ممارسات الشرطه، مش ضد جهاز الشرطه، ولا احنا ضد جهاز الجيش، احنا ضد الممارسات الخاطئه اللي تمارس من الشرطه او من الجيش او من قادتها. حبيب العدلي تحول مصر كلها الى خليه امنيه، ومتحكم امن الدوله اصبح هو المتحكم في كل الامور. عشان كده احنا نزلنا ضد هذه الهيمنه الامنيه لتصحيح الاوضاع. ودلوقتي حبيب العدلي بيحاكم في ولكن تلاميذه موجودين بيستعيدوا نفس الممارسات وبيحاولوا يستعيدوا دورهم ويحاولوا ينتقموا ويصفوا حساباتهم الشخصيه والنفسيه مع الثوره ومع شبابها. هل حضرتك شايف ان يعني لدعم الدوله وبحترم الدوله لما اروح كمثلا الناشط محمد عادل علشان اقول ان انا عايز اعمل مظاهره ضد اكل الفشار؟ لا ما قالش كده. امال ايه؟ لا هو محمد عادل انا قال لها عايز اعمل مظاهره اسمها احنا بندعو لاكل الفشار. اي مظاهره كمان ندعو لاكل الفشار. بيهزر يعني. أوكي. طب انت شايف ان هل الوقت اللي احنا بنعيش فيه بيستهزأ بكيان في الدوله؟ مش بالشرطه. لا مش بالشرطه، بيستهزأ بالقانون اللي هو مقيد للحريه. اسلوبه من السخريه وقيد الحريه اسلوب المقاومه السلميه. وطبعا دوت كان السبب الاساسي ان محمد عادل عمل سلمي اللي انا ما كانش في المظاهره اصلا. محمد عادل اصلا مقيد لكل الحريات. محمد عادل لم يتظاهر، ما كانش موجود في مظاهره اتقبض عليه. وبالمناسبه احمد ماهر ما كانش في مظاهره، احمد ماهر كان رايح يسلم نفسه للقانون للمحكمه. ده كمان يا محمد خد اخلاء سبيل، خد فيه اخلاء سبيل، تظاهر ضد مجلس الشورى واتحبس وهو رايح يسلم نفسه. احمد دومه كان قاعد على القهوه مستني احمد ماهر عشان يسلم عليه قبل ما يخش يسلم نفسه. اصلا دي احكام كلها ظالمه 100%. تحريات ليه ظالمه؟ لانها قايمه على تحريات مباحث، تحريات مباحث فاسده، تحريات مباحث فاسده. يا محمد انا كنت في قاعه المحكمه واحد الضباط بيشهد، شفت احمد ماهر بيضرب بيعتدي، قال لا. شفت يا احمد دومه؟ تعرف الناس دي منين؟ انا بعرفهم من التلفزيون بس. طب عشان احنا خلصت وقتي، بس انت شايف مستقبل حركه 6 ابريل ايه؟ هي حركه الضمير. المستقبل دورها في حركه ضمير. هو ده فكر حركات الضغط السياسي. هتشاركوا في المشاريع التنمويه ولا هتفضلوا بس بتعملوا قوانين يعني ضد قانون التظاهر والمظاهرات؟ طب انا استاذن حضرتك تفردي حلقه لمشروعات القوانين والمشروعات التنمويه اللي قامت بها 6 ابريل من 2011 لغايه النهارده، واجيب لحضرتك كم ملفات لن تسع هذه المائده. قدمتوها لمين؟ لكل الانظمه اللي جات على مصر من اول عصام شرف الى الان. يسالوا في ذلك، ونسخ القوانين دي موجوده عندنا، ونسخ المشروعات دي موجوده عندنا. وانا بتحدى اي حد يطلع يكذبني. حزب التيار المصري. حزب التيار المصري حزب شبابي بيعاني كباقي الاحزاب الشبابيه من تهميش الشباب ومن انتهاء العمليه السياسيه. عشان كده الشباب بيحاولوا طول الوقت يقدموا افكار. في مجموعه من الشباب مثلا عامله فكره اسمها مشروع رئيس، مش بيدعموا رئيس معين، لكن بيقدموا من خلالها افكار وبرامج وحلول عمليه لكل مشكلات مصر. دشنوها بالامس، وده رد على اللي حضرتك بتقولي. لا، الشباب عندهم افكار، عندهم برامج، عندهم حلول، بس ما عندهمش الفرصه حتى انه يعبروا عنها ولو حتى اعلاميا، او طبعا ان هم يشاركوا في تطبيقها باي شكل من الاشكال، لان الحل الامني وصوت الامن والسياسه يعلو عن صوت تمكين الشباب باي درجه من الدرجات. بشكركم شكرا جزيلا مشاهدينا. ده كان نموذج لحريه الاختلاف في الراي. انا وضيوفي كنا مختلفين ليس عن عمد، ولكن احنا فعلا مختلفين في بعض الافكار، ولكن حريه الاختلاف، حريه الراي والراي الاخر، ده شيء مهم جدا ان احنا نسمعهم ونعرف راي ونختلف زي ما احنا اختلفنا قدامهم بالظبط. بس نرجع نقول ان المصلحه العليا اللي لازم نعليها عن كل حاجه في الدنيا هي مصلحه امن مصر وتنميه مصر والنهضه بمصر. عندهم مشاريع، الشباب لازم تشارك. رضينا او ابينا هم المستقبل، رضينا او ابينا هم اللي جايين، الشباب هو القادم، فلازم الشباب يبني مستقبله ومستقبل اولاده بفكره وبرؤيته ويشارك في التنميه. ما فيهاش كلام. بشكر الاستاذ محمد كمال عضو المكتب السياسي لحركه شباب 6 ابريل، بشكرك شكرا جزيلا. وايضا بشكر الاستاذ محمد القصاص عضو الهيئه العليا لحزب التيار المصري. واختلاف الراي لا ايه؟ لا يفسد ضد قضيه. بالظبط كده. بعد الفاصل بنستكمل حوارنا وهيكون مع الدكتور طارق زيدان رئيس حزب الثوره مستمر.